Bon، السلام عليكم خاوتي، معكم صهيب من صوميدي تي في. اليوم ال sujet هو كاع تعرفوه، ال sujet تاع اليوم هو الضحك. Pieces in my pillowcase, mascara on my sheets. She shake it for the money. اللي تعجبك في الضحك هو كل عبد عنده ضحكه مميزة تاعو، وكاين ضحكات bizarres. زعما شحال كاين من نوع هكذا؟ 10، 20. الضحكة normal، ضحكة التضامن مع صاحبك النفاخ. عجيب. ضحكة العجائز، ضحكة الحرب، ضحكة الطفلة اللي تكون تضحك أنثويا بعد تولي جعفر، ضحكة الحلوف، الضحكة silencieuse. ضحكة ال AK 47، أركان الحج. الضحكة الرقيقة. إيه، خلاص روح تقرا، خلاص روح تقرا، وجيت فينا حاجة في قرايتك وراك مليح. الضحكة اللي ما تفهم راه يضحك ولا يبكي. السكتة القلبية. الضحكة اللي ما تفهمه يتقيا ولا يضحك. ضحكة les bébés. خلينا ال numéro تاع ضحكتك لتحت في commentaire اللي عادت واحدة من هذو الانواع. سينا ال moment تاع الهبلة هذا، تكون في الكلاسه مع صاحبك فسخين بالضحك، يصد لكم الشيخ تسيب قنعوا رواحكم باللي كي تزموا فمكم وانتم تضحكوا راهو الشيخ ما على بالوش بلي شكون فيكم راهو يضحك، ويصرى لكم هذا ال moment. لا لا رانا نلعبوا، شكون الحمار اللي راهو يضحك؟ شكون الحمار اللي راهو يضحك؟ عندنا صاحبنا هذاك نفسه اللي يدير لك les problèmes في الكلاصه، يدير لك des problèmes في بلايص وين ما لازمش تضحك، mais هكذاك تتفسخ بالضحك معاه. Par exemple في الجنازات. اليوم توفيت فتاة من خيرة فتيات مدينتنا. اذكروا محاسن فوتاكم، جزاكم الله خيرا إخواني. كنزلة. كيما قلنا بلي الضحك des fois يكون problème، mais des fois يصلح بزاف des relations و les amitiés بزاف. Par exemple You got a friend in me. You got a friend in me. When the road gets rough ahead, well, you're miles and you're miles from your nice warm bed. You just remember what your old pal. كبيرة هي تكون تمشي على رحمة ربي بعد تتعكر، صاحبك هذاك يتفكر لك ليوم الدين. نلعبها متو خلاص. ديما عندنا ذاك ال moment راك تزلق لك الضحكة وانت تكذب، انت تكون sérieux وحاكم الكذبة تاعك، سيناريو مخدوم bien، ويجيك هذيك التبسيمه الواعره. Bon سيرين كيما قلت لك، انا والله حق ربي، والله وحق الكعب شريف، حق المصحف، حق والله غير نشتيك حسين. كذاب. كيف عرفتي بصح؟ Mais des fois يصرى لك واحد ال moment، قول لي هذه ما صرات لكم نتوما ثاني، تكون تمشي في الطريق تفكر حاجة تضحك، بعدك تايا يغلبك الضحك، راك تتبسم وناسي روحك، بعد انت ما عاد تفيق روحك باللي كنت غايس، تلقى الغاشي يخزروا فيك هكا. هو هذا هبل هبل هبل. خاوتي كيما شفتوا هذا الفيديو كان ضحك و plaisir، نتمنى toujours التبسيمات تاعكم على وجوهكم، وبقاو تضحكوا toujours، ما تنساوش تابونوا la chaîne تاعنا، وراه مازالوا جايين des vidéos بزاف، واستناونا الفيديو ان شاء الله. كان معكم صهيب من صوميدي تي في. I'm out.